حبايبي الحلوين اطفالي الشاطرين، معانا كده النهارده عم كشكش. وعم كشكش هيقول لنا ازاي نعرف كلمات بالانجليش كتير. عم كشكش شطور هيذاكر كويس. طب عم كشكش عشان يذاكر محتاج ايه؟ اول حاجه هنديله pencil وهنديله pen. طب عم كشكش هيكتب فين؟ notebook. كده عم كشكش معاه البن بنسل نوت بوك. فاضل حاجة بوك. كده عم كشكش شطور معاه بن بنسل بوك نوت بوك. خليكوا شاطرين زي عم كشكش. ان شاء الله الفيديو الجاي عم كشكش هيقول لنا كلمات حلوة كتير عشان نكون شاطرين. باي. قولهم يا عم كشكش باي. حبايبي الحلوين اطفالي الشاطرين، من فاكر عم كشكش لما خدنا مع بعض sounds of letters part 1 2 3 4 5. النهارده كده هنعمل ريفيجن صغنن عليهم. and ب bag bag cat cat dog dog egg فان. ان شاء الله يا حبايبي استنوا بارت 2 من كلماتنا الحلوه الجميله، وكمان استنوا sounds of letter part 6. باي. حبايبي الحلوين اطفالي الشاطرين، معانا كده عم كشكش ويلا نذاكر مع بعض للمره الثالثه. girl ها hat اي igloo ج juice again igloo juice hat girl. شاطرين. استنوا بقى يا عم كشكش هنذاكر مع بعض المره الرابعه. باي اطفالي الحلوين. يلا نذاكر مع عم كشكش يا اطفالي الحلوين للمره الرابعه. kite lamp mouth nose again kite lamp mouth nose. شاطرين. استنوا بقى يا عم كشكش ونذاكر مع بعض المره الخامسه. برافو. باي. حبايبي الحلوين اطفالي الشاطرين، معانا كده عم كشكش وفيديو جديد ويلا نذاكر مع بعض كده. orange pen queen rabbit again orange pen queen rabbit. استنوا بقى عم كشكش ونذاكر مع بعض فيديو جديد يا اطفالي الحلوين. باي. حبايبي الحلوين اطفالي الشاطرين، معانا كده عم كشكش وفيديو جديد ويلا نذاكر تاني. sun tree up umbrella vet again sun tree umbrella vet. نذاكر مع عم كشكش كده ونكون شاطرين ونراجع على sounds of letters. اشوفكم فيديو جديد. قول لهم باي يا عم كشكش. باي. حبايبي الحلوين اطفالي الشاطرين، معانا كده عم كشكش ويلا نذاكر مع بعض المره السابعه. window box yellow zoo again window box yellow zoo. استنوا بقى يا حبايب قلبي عم كشكش نذاكر كويس جدا. اشوفكم في فيديو جديد. باي.